أحمل من الود باقة وحب ما به شي فاقة. كل شخص قد عرفته في حياتي كل منه فيه تجمعني صداقة. جيت وبقلبي فخور إني معاقة وجيت أقول لكل واحد إيه نفخر يعني وش فيها الإعاقة. وش حصل لو حتى راحت يد أم شخص ساقة. وش حصل لو بدلوا برجلين كرسي الإعاقة. أقولها وبكل طلاقة يا بشر ذي مو إعاقة. الإعاقة بنت حلوة كشخة مبسوطة وراسة بس ما تدري أذان الفجر يذن ضي حزة. شفتوا وش يعني إعاقة؟ شفتوا وش يعني إعاقة؟ الإعاقة شخص تافه طق دون إحساس حرمة. قد رعت عارضه وبيته وللأسف ما شي هزة. شفتوا وش يعني إعاقة؟ شفتوا وش يعني إعاقة؟